بالتعب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم جاي من قناة Iraq Games. okay شباب، رجعنا لكم بالحلقة الثالثة من المغامرة العراقية. فيا شباب، ورا ما كملت التصوير من هذاك الحلقة هواي اشتغلت بال server، هسه اشوفكم كل شيء. واليوم شلون ما شفتوا بالعنوان، راح ابدي بيتي الخطير الجديد، واللي هو اصلا اخذته من ايوب جيمر، بس شوي غيرت بيه تعديلات لأن ما بيه تصاميم، ما بيه شيء، صايم وما بيه حيل. فزت قاعدة ابوع على ال lap، وبعدين جاي اشوف ابني يعني تصاميم حلوة. ان شاء الله شوي راح اضيف بيه شغلات حلوة، مثلا مخزن جديد وهواي سوالف. وهذا المنطقة اللي جاي تشوفوه اللي انا واقف فيها، راح اخليه ميناء للسمك. يعني شباب، مرات تشوفون جاي اضحك بالحكي لانه ما عندي حكي هواي احكي، وثاني شي انا اصلا مريض، وعلى كل هذا بلاعيمي متورمة، وعلى كل هذا صايم وما بي حيل، بس على عيونكم اصور لكم عادي. وهواي منكم صوتوا بالحلقة اللي راحت لا تشيل mod ال shader وصور بدون صوت، يعني صوت اللعبة بس، لا تحط موسيقى. هذا احسن لي بصراحة، لان بالمونتاج ما راح يتعبني، ما راح يحتاج انصت صوت. ولا الفقرة مال افضل خمس تعليقات هواي منكم عجبكم. ف yep، okay يا شباب، جاي تشوفون انا مدنق راسي، وهذا هنا اكو سوالف، هنا اكو iron طبخته قبل شوي. رحت لل caving اجمع شوي cobblestone. تعرفون ليش شباب؟ تتذكرون المزرعة كان لازقة بالجبل؟ شوفوا كم بلوكة صارت، هذا المنطقة كلها عدلته. وعلى كل هذا شوفوا، الله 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 الله، ان شاء الله هنا راح نبدي بيتنا الجديد. شباب، هذا كله من الموارد اللي جمعت منها. طبعا يا شباب، والله العظيم انا قلت يعني يطلع لي فد stack و stack ونص، طلع بالاربع ستاكات واكثر يمكن، بقى يعني بال chest الموجودات. ويقولون شنو كل الافران. شوف، هناك cobblestone وهناك الموارد اللي نحتاجها لبناء البيت. و yep، هسه نبدي بناء البيت. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام، ودعائي كل عام ربي تقبلنا، يا ربي بلغنا. Okay شباب، رجعت لكم وانا بالصوت، بس راح انام واجي على مود شنو يصير الصبح، على مود براحتي اشتغل. يا شباب، بس هذا الى حد هنا. سويت نفس ايوب جيمر، لانه يا شباب ما عندي اي فكرة يعني شلون اسوي فد بيت. خلينا منا نطلع. Okay، ما عندي اي فكرة شلون اسوي تصميم بيت، لانه شباب صدق صدق راسي يوجعني، فلهذا تعرفون. فسمنا سوينا هذا الغرفة، هذا غرفة النوم مالتنا. هنا نحط السرير وسوالف سوالف نحط هنا، ونجي منا وتشوفون منا اكو غرفة ثانية بس شوي اكبر من هذاك الغرفة، لانه هنا اكو المخزن. منا نجي، هذا مو هيجي. Okay، هنا منا غلطانين احنا، بس ماكو اشكال. نكسر هذا، ايه، نجيب الخشب الابيض ونصعد فوق ونحط الخشب هذا النوع. فبس منا الى حد القدام راح نمليه كله خشب ابيض. Okay، خلص الخشب اللي يمنا، خلينا نحلل. ماكو اشكال، عندنا مواد خير من الله، الحمد لله جمعنا. فقلت شباب، ان شاء الله الحلقة الجاية caving او استكشاف عالم، يعني اللي تريدونه. اتوقع البيت اليوم راح اكمله كليا. فاوقفوا، واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة، خمسة. هذا منا الباب، منا الباب، هذا المخزن. Okay، كلش حلو، ما بي اي عيب. منه هيجي سوالف. Okay، منه اكو برا العمود ما يصير فاول. يجي منه اكو جام كبير، ومن ورا ماكو جام كبير، ومنه ماكو جام، ومنه عندنا جام، اي عندنا جام كبير همينه. هذا غرفة النوم. Okay، هسه نجي شو نسوي؟ نروح نسوي السقف، بس السقف شوية بيه اشكال. هنا راح يصير الطابق الثاني، طبعا البيت طابقين. بس شوية يعني اقول لكم مزعج يعني. Okay، ننزل نطلع فوق. Okay، وين crafting؟ هنا. Okay، نجي نسوي لنا درج من هذا النوع، لازم من هذا النوع على مود شنو يطلع التصميم شوية حلو، لانه البيت كله من هذاك النوع الخشب الابيض، فلهذا نسوي من هذا النوع على شوية شوية نفرق بالالوان وشوي ما يطلع فاول، لانه التصميم تصميمي من شباب، بصراحة من زمان ما مصمم اي شي، فلهذا يمكن يطلع فاول البيت شوية، بس غلس يعني، اهم شي نمشي امورنا بيه. هو شنو فيكات، اهم شي نمشي امورنا. بس نطلع فوق شو نسوي؟ Okay، منه عندنا هواي سوالف. Okay، منه اكو فاول. Okay، نجي منه نكسر هذا ونصعد بهذا. ايه تمام، هسه ونجي ناخذ هذا ونصعد بيه. ايه هسه تمام. هسه شوفوا يا شباب، شوي شوي جاي اعدل بالفاولات مال البيت. من برا ما يبين هذاك القطعة انه غرفة، بس ماكو اشكال نسويه. اذا نجي منا واحد يا واحد. من شباب، اتوقع راح اسرع لكم المقطع او لا، بصراحة ما اعرف، لانه شوية ازعاج هذا الشيء اللي لازم تسويه من جوا. لا، من جوا راح اسوي، يعني شلون اقول لكم، واحلى شيء هذا البيت طابقين، والطابق الثاني اصلا ما اعرف شو اسوي. اتوقع اسوي آلة التطوير. اوه، ذاك الغرفة اسوي آلة التطوير، وفوق اني انام وهواي سوالف اسوي. Okay، حلو، هذا الفكرة كلش حلوة. ايه، ما نكسر، نحط من هذا. خلينا نشوف اذا احسن، لانه بسرعة نسوي. Okay، نجي منه بعد، ايه منه نقدر نحط، نجيب خشب. Okay، كملنا الشغلة الأولى، وهسه نجي الشغلة الثانية واللي هي الأصعب شوية. نجي نحط البلوكات هيجي على شنو نسوي لنا الطابق الثاني شوي أكبر، يعني درجة الشغلة الثانية. نجي منه، نجي منه نحط هذول كلهم. هذول طبعا بالاخير نكسرهم، ما راح يكون هيجي، او اتوقع ما راح اكسرهم، انه راح يصير السقف مال البيت اتوقع، ومكان الطابق الثاني. يمكن هناك غرفة، ايه اكو. منا نجي، يلا. Okay، شوي ما احب البيبان الفردية، احب البيبان المزدوجة لانه احسن. ونجي نحط هذول كلهم. okay، بلوكات خلصت عندنا، بس ماكو اشكال عندنا. هذول البلوكات هذول بالاخير كلهم راح نكسرهم، يعني ما راح يبقون يجي. okay، نطلع. اي، وهذا اخر شيء. اي تمام، هسه نروح نحطه، ناخذ هذا. ويا شباب، احلى شيء ورا راح اني تصميمي راح اسوي حديقه، انه مسبح وحديقه وحركات، لان احسن لا يبقى البيت سامج مو حلو، فراح اضيف بيه شغلات من كيفي اني. okay، هسه نجي منه بعد نحطه بسرعه. okay شباب، مشكلة، خلاص عندنا الدرج، كيف نسوي؟ okay، البيت تقريبا صار حلو او شيء حلو، بس نجي نحل هذا الخشب ونبدي نحط السوالف مالتنا. ايه، هسه نجي منه بعد نحط الارضية. okay يا شباب، اروح اجيب بعد، لان اذا تقولون شنو هاي فيكات. okay، هسه نروح نجيب بعد خشب. وين رايح؟ okay، هنا نجيب ويانا كم stack خشب عمود نسوي الدرج وهذا بلوكات. ف yep، ونجي منه بعد. okay، سوينا كله، وهذا بعد ما نحلله، خلينا يبقى ويانا نحتاجه. okay، خلينا نسوي درج نحط على هذا، يصير كمية كلش حلوة. فهسه شو نسوي؟ نروح نطلع يا ولد يمين يمين. Okay، نجي منه عشان نخلص. Okay شو، راح انام. ومنها بعد قمت، خل اروح بعد. يا بابا، شو تسوي هنا؟ ما تقول لي يعني بس لين تنقتلون. Okay، نروح منه. والله يا شباب البيت شكله هيبة، بس خلينا نخلصه على الكامل. Okay، منا بفوق كملناه، بس خلينا نحط شموع. على مود شنو؟ رسمنا واحد فوق البيت. اذا شو نسوي؟ نحط البلوكات اللي هنا هيجي، على مود شنو؟ بس نحط السقف، نكمل السقف، مو نحط يا بس الطابق الثاني راح يصير هيك كبير مثل جوا، لانه راح اسكره، يعني بس شكل يعني يبقى من خارج، يعني ما راح يصير حجمه هالقد، مثلا تقدر تقول بس يبقى هالقد منطقة يعني للطابق الثاني، لانه ما اعرف احسه احسن. فبس نجي منه، طبعا هذا كله بس للتصميم الخارجي، ولا اصلا ما شفت اسويه يعني لمعلومة. ايه، هسه شو نسوي؟ نروح ايه، عندنا درجة بيدي، عشان نروح نجيب. Okay، نحط الدرج، إيه، نكسر هذا ونحط نكمل منه درج، منه بعد درج، ومنه درج. منا درج، اي منا، تمام. ومنا درج، اي ومنا ومنا ومنا، اي منا درج ومنا درج. إيه okay، عندنا مساحة كلش حلوة بهذه المنطقة، راح نستفاد منها ان شاء الله. هذا كله راح يبقى هيجي. بس باقي شنو؟ اخر سطر. اقعد فوق، احط هذول منها، احط واحد. لقد زبطت معنا. okay، نبدي منه، نحط البلوكات اللي هنا، ونحط هنا درجاي، نحط هنا درج. ويا شباب كملنا البيت يا ويلعان. okay، نكسر هذا وهذا ونحط الدرج هنا. okay تمام، البيت مالتنا full full، تمام. هذا نكسره وهذا نقدر نكسره، اي نقدر نكسر هذا وهذا، وهذا نكسره، اي نقدر، وهذا ما نقدر اتوقع. لا نقدر، عندنا غرفة زيادة هنا بعد، ما اعرف شنو نريد يا ولد. هذا الطابق الثاني، هسه ننزل جوا نشوف من وين نقدر نصعد له. اي وانا كنت اريد هذه المنطقة، من راح اسوي درج لولوي او لبلبي او اي شيء تقدر تقوله. اي تمام. نبغى نكسرهم على شنو، نحط خشب ابيض بدل عم يطلع شوية حلو وديكور. ومنه بعد نجي من هنا بنحط هذول بعد. و yep. فوق يا شباب، ومنا راح ابدي بالتسريع. ويا شباب منا راح اقص الصوت كليا او راح اقص المقطع. كليا، لانه الشغلة شفته جاي يطول، فانا ما عندي شغلات diamond وما اعرف شو، ما اريد اصرف diamond، فراح اكمل هذول كلهم وحدي. يعني بس لما احط القاعية مثلا cobblestone او اي شيء ارجع لكم. واخيرا يا شباب كملت البيت، يعني مو كملت، يعني كملت الارضية قبل شوية. okay، بس خلينا نص الصوت، صوت اللعبة اعلى من صوتي اكيد. يعني كملت هذول كلهم وعبيتهم من جوا شو ما تشوفون. صراحة تعبتني وانا صايم لا شحن زين. هسه نجي شو نسوي؟ ناخذ ال cobblestone او ال stone او ايش تقدر تقول النقل. انك تاخذ هذول كلهم وتاخذ وياه خشب. ايه، تاخذ وياه خشب، لانه التصميم مالتنا مال اليوم يحتوي على خشب. هسه شو نسوي؟ نسد البيبان على مود كل شي ما يجينا صوت كذب، كل شي ما راح يجينا، بس فيكات يا معودين، يعني شو تريدون؟ سنجي منه، لا يا معود لا. إيه، يلا يلا يلا. اكثر شيء اكرهه هو يعني اتمنى لو كانوا يضيفون ازرار، يعني شلون اقول لكم، اختصارات، يعني مثل 3 مرات تدوس ومرتين يعني تترك فراغ شوي وتدوس مرتين بعد، يعني يسوي لك يا boom كله، يعني احسن. والله والله العظيم ملينا يعني. okay، من بدايتها هيجي. okay، نجيب منه ومنه. okay، بصراحة هيك راح اسوي، اسهل لي. طيب، شباب، شوفوا الفكرة اللي راح اسويه. اجي هنا واروح setting وشوي، بس شوي ننتظر لانه ما اعرف تحديد. okay، ننزل شوي جوا، ندوس thatch وندوس split، ما اعرف شو اسمه هذا النقل، وبسرعة نحط هيجي واحسن لانه توفير وقت. والساعة شوفوا وش قد صار. انا عندي شغل بس لازم اروح اشتري من سوق. okay، شوفوا يا شباب، هيجي اختصر الوقت واسرع احسن. okay، نجي منا ومنا ومنا ومنا. okay، نحط كل هذولا، نجي منا ونكسر ابو الشباب، ومنا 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 ومنا، ونحط هذا هنا، ومنا منا منا منا. okay، نجي منا ومنا. okay يا شباب، سوينا الارضية مال هذا الغرفة، باقي هذا الغرفة، هذا الغرفة. منا لازم نسوي خشب. okay، نسوي هيجي. اي، بس نجي منا هيجي وهيجي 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 هيجي وهيجي. صارت لي، خلينا نروح ننام. okay، قمت، بس اروح اكمل. هواي كانوا يقولون ليش ما تلعب هيك، يعني هذا دائري. لا شباب، ما اعرف، ما متعلم عليه، بس بالبناء مرات استعمل لانه اشوفه سريع. هيجي وهيجي وهيجي وهيجي. okay، احس نفس طيارة. الغرفة باقي. صوت، انا بضبط الشغلة. شوف شباب، هذا او حتى بسرعة تضرب، يعني ما يحتاج تروح الشخص تشوفه، بسرعة تضرب. اتوقع العب على هذا بعد. تمام، وهنا احط الجرباية، احط هنا torch هنا. ايه، نحط ايه هذا بلوكات، بس لا بلوكات، لا والله شغل كذب. لا ليش؟ الغرفة كبيرة يا شباب. okay، هذا فشلة، خلينا نسوي لنا axe. وهذا بيتنا كمان. ف okay يا شباب، وصلنا نهاية الفيديو. ان شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسوا like، subscribe، share، comment. ان شاء الله الحلقة الجاية او حلقة الباكر راح نرتب الاغراض اللي بالبيت ونسوي لنا آلة تطوير. يا شباب، اعذروني من الاصوات الخارجية، لان اكو عمال بيتنا او بالسطح مالتنا او فوق، يعني شلون ما تقولون، باي لغة او باي لهجة. ف okay، مع السلامة.